أنبدا أوار يتمديثا أسنتل أمزوارو إذا كيدومت غنسيور خاص نقاس يجن عنوان ما يمي أحوس على وين يخل المستعمر على وين المغربي استعمار يعني إيريفيا بين قوسين بيولوجيين باش ذيوث إيريفيين إحواريين يتمنن ستصغاث نعرف يتمنن سيج نعرف هذه يريد يخف الناس وهذه السكوار باراني ورد العدونس وهذا العنوان يعني الموضوع إغاد سرم إذا غنبدا رخوم. إذا باختصار عارفي الشاذ وقريفي نيخ أحوس علوي استخدام عارفي باش هذي تعريفي هذا من غني ريفيين تقطيت فواروج أخميشن حاجث وثوقيع وثجي. أنبدا ذي وكسنتل نيخ ذي الموضوع الملاحظ غوم الكارويا أن المستعمر المغربي ويقيمشا استخدام مغربيا باش خاغد هجمن خاد هجمن خريفيين يحواريين يتمنن بالريف الوطني ومنايا بطبيعة الحال باش انسيج شويت غذفا نعقب شويت موسان شويت يسقوسا غذفا منايا يباند مباشرة اواني ومي غيبداني خذي كوماسا الحراك نيخ انهزين عريف يعني المقصود دانيتا مباشرة اواني 28/10/2016 يعني قبر يا 4 يسقوسا. نزرى انه مباشرة ومي غيبدا الحراك ديال الريف يفقد سما 4 الوجوه بدان يجي الهجوم يعني وصمزي الاستحقار القادة إتو غيتجان خدني قادة الحراك طبيعة الحال ينا يعزمن نيخي بدعا الهجوم القادة الحراك ذي الريف الأغلبية نسن ربما 90% الزيسن يعني ريفيين بيولوجيين غاجة مرجعية يسارية عروبية يعني ينا الأغلبية نسن ممشنيخ ذي زرمضن رغم أن اليسار بريء منهم وكذلك ذي عروبيين يعني غاسنيج العقدة يقاريف غاسنيج العقدة يكثو السنة نعريف غاسنيج العقدة يقل الخطاب ذو خارس نعريف سويني توارن أنه الخطاب إديوي الحراك يجنديج الخطاب يعني يتايمت زي عريف زيت وسنا زيد شاز زيد قبيتش نعريف توارن دايسيجن التهديد أولا الوجود نسن ثانيا توارن تسمى ديج الخطاب ربما رجعي توارن ربما شوفيني ربما توارن تيج الخطاب يعني ضم الزيان وذمانين نيجين لأسباب نغني كذلك أمامش الني خذ بدعا يجي الهجوم أقث ربما إلى حدود اللحظة قائم ولكن سوذ ماون النغني. إذا نزرع المقالات ذي الاتجاه هو الهجوم الكامل بكلام سما ذعفان قادة الحراك كذلك نزرع مجموعة التدوينات المقالات التدوينات المضمون النس أم قراني العناوين العريضة النس من عنان أن قادة الحراك يعني تعتبر الغوغائيين يعني اسمه روثنوها دين يني تهمن بإرهابيين دين يني تهمن بالديكتاتوريين دين يني تهمن بأصحاب الهدر المدرسي دين يني تهمن أنهم وغاسن بالتجربة إلى آخره. إذا نفس الوجوه نازم يجي القوس نفس الوجوه يناتو غيقانا ورا يتو غويجين أي كلام وثنين قوذان يتو غيسقوان الحراك غداخل الريف مباشرة ومي غطفني وذانا انا وين غير حبس اطفن قاد الحراك نسيفن غير حبس اطفغ نفسي وذانا ذينين باللي قايني ذي القادة ومثل تو غادي بارا تو غاتوارن دايس نسمى الهدر المدرسي الارهابيين ماشاو مثل غطفن اذ وغاسن بوثير اللي وغاسن بو قدام حبوس ضراهينا ذوك فوس المستعمر اعلوي اطفغني وذانا شينين قايني ذي القادة لانه السنن إلا عماس القائد وميقان يقود ده مرات شاف ذا سيفا السنديضان عماس إزمار أذين ده وكتازي منايا أنهم 4 زقو ذانا يويجين من وين نسمى ذقو ذانا تو غيسقو على الحراك
نهاهم يتغفغن يوذانا المفرج عنهم مقورا جيناس نحفلوا الاستقبال سما سكيج الموقف يتسدحا حتى الشيطان واخا. إذا أميغا سما أنهزي نيخ الحراك هذه يمغا أديوض داني تغا أوروبا سيوقع يجن نسمى المد نيخ غادي يمتد غير يسمى غير أوروبا. المخزن المستعمر أعلوي يعني هذا يستعمل نفس الأسلوب يمكن مع إضافة يجن آليات جديدة. مثلا مجموعة النقاط سما ماني المخزن هذا يستعمر يوذانا بطرق سما شتى. أولا مثلا يدور نزار ذاني تادي أوروبا لايفات يوميا دين اللايفات من يعني الهدف نس هو هجمنتي خيريفيا الأحرار يتمنن سعريف ذاني تادي أوروبا. كذلك نزرى أسماء مستعارة اسمون تمغارين نثني سما ديو ثمان اسمون نعجز نثني ديو ثمين مار الهدف نسنت هو 24 ساعة نثني تحول لنا تشوهن سما تسواثن الأحرار يجان دي أوروبا ويسترثا. كذلك يوضر مخزن ذي يستغل بعض ضعاف النفوس وذاني تغاوي تجيبو التقاني خاصن الحقد يستغل ثاني عمارة سندير عقل يدوري السفوغيثن دوراني ثني هجمن دخل أحرار ذاني تادي أوروبا. ثنقيت وصابعة تم قارو تسمى ذكوينة رغم أنه غاح الإمكانيات دنيني أكثر هو استغلن بين قوسين المرأة الريفية ثنطو التعريفشت بين قوسين حاشا ديرين ثينا التمغارين التريفيين تزريمة اتصل اللايفات اتصل الهجومات اتصل الاتهامات اتصل باللي نشين نشاع التمنيات باللي نشين تاع الدخل مغارين باللي نشين نستغل ذي مغارين وزيد منايا يوذف مرة في إطار المخطط اللي سمى المستعمر أعلوي باش يحاول أذي يشوه إيريفيين يتجندي أوروبا ماشا من إيريفيين يتمنن بالريف الوطن واخا. أريجم الدرجة أنه يدور وان تويري وان تسري ورادي جو مغربي ذا مغربي إيجمد خل أحرار إيريفيين ذاني تادي أوروبا. نادرا جدا أتى في الجند مغربي السور الدارجة سما من أصول مغربية إيجمد ممشي يعني خل أحرار ذاني تادي أوروبا. في المقابل انت في أنه 99 ديميا نيتو غادي يهجمان انت في مع الأسف ريفيين لكن بيولوجيين وها. منايا غادي يستمر سما الى حدود الساعه ربما ينقص الحار وينقص الطاس اللايفات ني نقصن سما يجي النسبه تم قرانتينو ذانيتو غادي تفوندي اللايف هجمنت خانق نهارا ونسين موثن وردان. كذلك الاسماء المستعاره والضان تيجي النسبه تمز ينتيقي من وها. المهم الزايس 4 نسنيثن شخصيا نهار تفوند سوا سماوان المهم ينا قعاده ديال سجنها الزايسن يوذان ممشني رخو انه نسكسن 8 غيعرف سما زي مارتين نسكسن عاشين نهار قتقنيج الحمله شوعاء يعني الطم قرانت باش سما 24 ساعه هني تارين هجمت خناخ رغم ما مشني غنتصور نسن غنخ الاوديو ونسن غنخطس الحوايج لكن نجيثن نغزار ماني غيوضن لكن ديال سجنها ماني دغنصاص كلشي سما للامانه التاريخيه ونض حد ولكن وني غيضرب سما وني غيتجاوز الحدود فقد ظلم نفسه نقارسني وذنا نهار وم قيقعد انبلع القوس. منايا سما ممشني سما نسيور خاصة ربما في قطاس نيموشان دي مين يعدان نيغ انه غوم زوارو المستعمر نيغ المحتل اعلوي غادي يستغل يني غاجا ضعاف النفوس يني غاجا الضعف ذي الشرف ذي الكرامه يني جان ديما عاشن ولكن وجبو ديما عاشن تنعاشين لكن ديما عاشن سما المبادئ ذي القناعات الى درجه انه المستعمر اعلوي يوضى ذي صغر بعض النوذان تغيقال جمهوريه قناص علوي غبارة الى اخره زيات الويسكي نيخ ايجن سيمانا خالصه ذي كاتالونيا كيناس ندين فيلا بالعن خاصه دور السنين مره ذي العياشات زاتشان محمد علوي. نيخ نهارا المخزن ويقيم شيء تشارخ يوذانا يعذن المهم منسن تسالا. المستعمر علوي يبدر دود ماون جديد ربما فاقخ سما نوع النوذان يخفي يتشار نهار المستعمر علوي فاقخ 3. واحد يجي الفئة غاس مصالح الدولة المستعمر
ثناين يجي الفئة ويستناين غاسمي الفات الفساد، يعني رمخزن يقارس كاميرا وثقيتا الملفات الفساد 20 سنة قطرجاش دونك سما وغير خاص ادي يخدم المستعمر. ذين كذلك يجي الفئة الثالثة، ربما ذين الفئة نغني ولكن شو خد الصاص ثلاثة الفئة ويستراتا من تاعنا هو يوذان غاسن أقرا ذي عريف نخذي المغرب. وحتى الفئة يينا يستغلثن المستعمر أعلوي بخلاصة تسمى القول نزمر أنيني يوذاني تقسن الابتزاز يتبتزاثن المستعمر أعلوي. ينا بذان تسمى ذي فيديوهات جديدة ذي مينوثن ما مش مرات زريم يعني واتشخص خشا يعني واتقبوش شخصانا القضية فقط نصاص النماذج أخاس انك كان عدوها. مثلا مرات زريم يجن فيديو يفغ تسمى ذي قسان يعدان يجن تمغات ننتاد زي الحسيمة سما الشرف ذا مقرانة تيري زي الحسيمة زريم تمارات انهم يقال الرحيمو والسنخبو اسم الناس العائلي نيخ قبر الناس يقال ان الفيديو يا ذا قديم لكن لا يهم ذا قديم نيخ الجديد هو الفيديو قصاص خطير غاري ذي الصفحة نهر ماذا زد عاود انهم يقال الناس قاناس بوعلام يعني ما راد احد اسم الناس يكمر ادي الصاص ما من يعني ذا حنجال يعني ثم غاثا يقال الرحيم ومجبور رحيم وعفو رحيم واثنين ثم زواروت لكن المهم اسم العائلي الناس قاناس بوعلام. اثنين تمغارين اي ثم ذي السما فغنتيد باش اخذ هجمنت اتبارن تيخفن سنت انه نشين وانت جيشا الزيسنت تبارن تيخفن سنت الزينخ وقانت باللي سما نشينا الزوناز الريف يصبح الريف يشنا محمد علوي الله يعمرها دار محمد علوي يعرف نيويورك نشين ودناري الخباص بطارة موجود الخدمة موجود توذات موجود الحرية موجود ديمقراطية موجود العدالة موجود كلشي موجود الحمد لله ذي يعرف المغرب نشين ودناري ورخبان نشين سما عدميين فوضويين نتقر قوارب ناس زوناز الريف يجن نهار ديج نعرف سما اصلا عضوة يعرس واخا. لكن سما لإشارة بسيطة أنه خميتا حد غيوذانينا خاصة تنين تمغارين وفغنتي ديجا يوذان نغني وجوه نغني تحد سما تقريج الترجمة ما مش تنهزان الحركة تنسان الجسد اللغة الجسد توضد سما تتفقد أنه من قانتني ثنتي وزيتو مين انت هذا يعني أنهن نثنتي ذي مغارينا وذي أنه نصاص ثنتي النماذج وها أنه من قانت وثقانت شس القناعة ثنسن لكن تحت الإكراه تحت الضغوطات. مثلا تفذ غاس التناقض قوار أتيني يوار وبعد اشتني قمن حقك تتاض المطالي وبعد ذلك توث يعني ذي نوار سما أوار الشث قوار أوار يتناقض أوار. مثلا كذلك كوراموا ذي نيجي النقطة مشتركة جارسنت هو أنهم كورث ورد تأكد انتيد أنه ناني انتيد تيريفيين قنش تعرفاش قنش زي الحسيمة قنش زي الجيس الأصل ما لا يتأكد باللي من تقاوى الزيستومين لأن شكواس بو السياق أو يعني ذي السياق مور أتيني ذيج الموضوع سما في نفس الوقت فوق تأكدت من تعنيد يعني وذيني تجي العلاقة جاء تأكدت من تعنيد ذيج الموضوع يعني تباريد زي سيخ في النمن تباريد يجن الفئة زقويذو تنتمن غويذو ذعرف يعني تحاول باش تسبيند المستعمر ذي المحتل انه يني شم بارئ نيخشك بارئ الزيسن. كذلك ويستراتها مثلا تفديني التوتر ذي القلق يعني مرات عقب غا فيديو انت مغارينا فينا وخاصني عمير نتسمى سفيارنين انت يعني الابتسامه اني ثورخ لكن سما التشيد ما مش تنهزان تفوز تطاوين وذيني ربعة ربما يتبنى بنادم قيفار نسنتي قاسنتي يمكن شنتي راق قانت غزان لانه ود غزان هذه الكاميرا هاد غزان تمو وتعقبنتي فاسنت نهزان دونك التوتر ذا القلق خميتي ريساور بنادم نيخذي اللغه الجسد يقابل اللي من تقاوى الزيستو ميند نيخ تسخارق تنين نحوايج واخا. كذلك النقطه ذا مكاروت يسبيانت باللي ثيم غارينا فينا بالخصوص وتجي بو مرتاحات مثلا ما مش السوار خرخونج يوذاني السوار نسمع يومنا نسمين قال
واخا يتنفعل، لكن الانفعال ني يتفقد تسمى زكور، يتفقد زيد اخر. يعني بنادم يتصور صراحه ثوار رساق يتزدور متسلسل، وهذا يسبو الفراغ وهذا يسبو التناقض، يعني اوار واني اوار يتفقد النيت. لكن غمي تعقب غاثينا تفدينا ورنسنت، يعني الشغل ذا يصداش، يعني مريم مثلنا يوار تفكا التنيمه والتقاء الى اخره. اذا السؤال اسقسي الجوهري يطرح لي في النص ديال الموقف هو ما يمي المستعمر علوي يتعتمد خريفي باش هذا يهجم خريفي. بالطبع يتعتمد سما خي جوريفي بيولوجي باش هذا يوث يجوريفي وطني يتقسم واحد الناس تعرف الناس يجوريفي ذي سما نختي سمخت كونترا يجوريفي ذار اللي السيد يجوريفي ذا جمهوري كونترا يجوريفي ذا ملكي الدفاع سماخ المستعمر علوي. الجواب نشي غاوضخ فاقخ سما اثنين الاجوبه يتجان يوذانينا ادفغن نيخاندي الصفغ المستعمر باش ادهجمن خريفيين يتمنن بالريف الوطني. اولا لان مرا المخزن المستعمر علوي الصفوغ ديمغربيين يجان ديمغربيين حقيقيين باش اخذ هجما خريفيا جمهوريين خاصة. منايا مثلا يقع ان هناك صراع جا اثنين سما عرقين، صراع جا اثنين شعوب شعبين، صراع جا اثنين توسنا ثقافتين، صراع جا اثنين الهوية هويتين، الصراع جا اثنين مزروين تاريخين، يعني صراع جا اثنين الامم نيخ امتين الى اخره. ومرا يسبين در مخزن عن طريق مرا هجمند خانخ مغربيا هجمند خريفيا جمهوريا نيخ يومن نسمى ستيوشا الكامله ستير اللي الكامله نعرف ممش نيخ الخوذانيتا أتى في المستعمرة علوي تعترف ضمنيا أن أعرف ذي ريفيين وجنشا ديمغربيين، أن أعرف ذي ريفيين وتنتمين شغل مغرب. لهذا إيجاذي زما ديمقرانين باش أذي الصراع جا عارفي ذو ريفي غير لين ريفيين دي بوهرين سنين قط من غان مغربي وادي تفض بميس ناربات نيخميس الدار البيضاء نيخميس كازا نيخميس فاس ربما ذين حالات ولكن نادرة. لكن أنا اشتري في يدي تفغن هجمت خيري في الأحرار خاصة ذي أوروبا، يعني يجي العدد سما غاشي سنخلع. إذا سما باختصار يتحاول المستعمر أديسبيا باللي قادين الصراع جا إيريفيين يقويويا وذين بوس الصراع جا إيريفيين ديمغربيين سويني المستعمرة علوي يتاقينا دي السك مغربيين باش هجمن خريفيين لاعتبارات سيورة خسنت انه مرادين عارفي ذو مغربي تمنغان ذاني تجزي الطافة ديكا كارس قادين صراع ريفي مغربي. لكن منايا ويتجيشا لمصلحة المستعمر علوي. النقطة ويستناين يتجا المستعمر علوي انه ادي السما عارفي كونترا وريفي ودي السما شغا مغربي كونترا وريفي من تعنى أنه سما الصراع التراشق ذو محجة إذن جا ريفيا يجانا تص ريفيا خاصة دي أوروبا أنه ترجعا عقب غذفا أنه سما قاناش نشين ونخصبو يعرف ونخصبو الحراك يقارش مون فغا جاراوم خميني غتتفق مجاراوم خمي غثمون مجاراوم خمي غتيريم ثمونم خدني وشاد ساكيو من مون مادام تمنغام تتمايويا نشين وزما غاوم دنقار قاكني هو مسفيم حتى جاراوم قاكني واخا ذكي الدولة قيا قرعي غادي نغوايغ روايغ غادي نغبقو غادي نغاش بذا قاكني وعاد ويض ما تمونم خمي غاثمونم خمي غاثيريم ذي الجن خمي غاثمسفهم قيجن كلمه ذي جن العادو ذي جن الموضوع يقارش نشين انه قان خاكي ذو مدناس اكو من الخارط اكو من النيذ غاربويا اذا عزومه تندهم. لكن نهارا
ونزما أكيد منيري ذاني دونك المخزن يتحاول أنه أذيوث سما الصراع هو يشترين سما ثنين جداد سيجو مزرو ني غدي يجو جديد من يعني غمزوارو اجديد ويستنين هو عما سيري فينا المونان عما سيري فينا ضمغان مغا سما بحكم ان التصيري فين خاصه اني وغاتجيبوش الوعي السياسي ني تحلل الامور بشكل سطحي انه قالت قينات التنايويه قينه دي بوهريا السوق نسني خوا لكن سما من وسين نايث مثلا خا وهذا زنتي دنيني والناس زنتي في وقت سابق نقارس الصراع و امن غيا وجا إريفيين تسمى الزونه دارنا عريف المغرب ني عبدنا علويه ذي ريفيين يا الزونه عريفه ديري سما داري فيه قوي تجيش صراع سما ما مجدوم دي تبانك اني وانه الصراع جاي ريفيين لا ونيت الصراع جاي عريف المغرب مغا لانه معروف ذي العالم مر الشعوب سما الانظمه المستعمره المحتله للشعوب دائما تحاول اتازو يعني الخونه باش تستخدم كونترا يتمثل اذا المستعمره علوي وزماضي فوق سما الاطار وزماضي فوق سما القاعده ياخذ المبدا يتعامل المستعمر مار ذي العالم دونك انت تجيت انه يعتمد الخونه باش هذه وذي وذاني تمن سعرف من يتجدي في جميع الشعوب اقضي غاي كرديان اقضي فلسطينيان اقسم غاي كاتالانيان اقضي باسكيان مار الشعوب يعزون الحريه يعزون الاستقلال تيرين غاسل الخونه تيرين تابع الدولة الاستعمار اذا راه عرفه من تغمار الشعوب العالم ورانشين غانخ الخونه الناخ غانخي وذان قاين كونتري المصلحه نعرف غانخي وذان نرتمن في احضان المستعمر علوي دونك سما باختصار سما باش هو نكتابو كوار نقارس نيه مثلا قينا دي جزء لا يتجزأ من النظام القائم من سما المستعمر القائم من المحتل القائم قينا دي سما يجن آلية زي الآليات إخفي تعتمد المستعمر علوي باش هذه السمنة عارفين إيغوريفي رغم أنه ينا وزماد أثن تعتبات ديريفيا لأنه نيجن داري في عماسة دي قبر المستعمر يجي المستعمر ذا علوي يخذ مغربي يخذ فرنسيس يخذ اسبانيو أذس يوي ثموات الناس ضد صغاثنس إذن اديني خرب عاد الامثله سما مين يتونن ذي الخونان يخذي الخيانه يخضر ثلاثه الامثله ازاي نطعم شويه سما الموضوع هو ويسواحيت يعني باش تسلم الخبث ومقان الخيانه باش يوذانا ربما جنها غنتفقن واخا السيتي بقى ديري ويعذبوا الوقت المثال مزوارو يناث نابليون بونابرت ينا أنه نيتخونن ثموات النس الوطن النس ذو الزنزن ثموات النس ثمسارس أم الجن يتشع باباس باش هذي يشفان يقا باباس وهذا سيسمح أشفا واش يقابو عافاك ذو هذا المصير يترجان الخوانا نعرف أنه ثموات اللي نعرف وهذا متسيمي حشا المستعمر اللي يتعاونم وسما وكني ويتخطيش لأن ثمن الأرض ذو الكرامة ذو الحرية لا تقدر بثمن المثال ويستنين يتونن دي الخيانة ينات أوغسطس قيصر ينش الخائن يكرهه الجميع الخائن شاهنت مار العالم يكمل شاه الخائن بما فيه ونيوم يتخونث ويسترثا المقولة ويسترثين توخوني تسيء الذكر ونومي قال أدولف هتلر ناس من يعني أحقر يوذان ذي ثوذاثنش يوذان يتشاهد ذي ثوذاثنش من يعني ينسن يوذان يشاخنيخ أحقر الناس يني ذي يعاونن باش تستعماق ثمواثنسن يعني فينا أمثلة بسيطة باش السن الخونة نعرف باللي الخيانة ذي جنحاج تسمى خبيثة حتى ونهم يسمى يتشك مذني خي تخوند وراد وني توارش ضعفا ما غالي أن تخوند يخفنش ما دام تخوند تمواثنش زعما تخوند ورا نتا سويني توارش دائما ديج العدو غير آهل للثقة ختاما نقا
أنه يوذن الخونة نعرف سواء كني وذيش مكان نيخ تعجبهم الويسكي ذا الروج نيخ تقدم خوا قريغاهم ذي الريف نيخ ذي المغرب منايا ويتبريرشا الخيانة والعظمى للريف الوطن ويتسمى ويتبريرشا الارتماء نوم في أحضان المستعمر علوي العصابة تاع علوشت ننادى ورا غادا سنعاود يمكن يريفين تتون نهزاهم غيكمل راكني وين ضاغا المزبالة امشكين نيخ مامشي يكاك والطاس ذاني زواناهم نزرى الطاسي مغربيا مثلا تغتير عن تشمع سما العالم الليوطي الطاسن فيديوهات نهارات فوند واتيفن رامين غشن يسمح ذا يسن المغرب رغم انه يسين النشيد الوطني يسين بندو المغرب لكن لمجرد انه يسال الزيسن مهمه انداريت نغوفرض نزرى الطاس المقاومين خاصة إني هو أنا حاضر نغني صحراويا نسمى في حرب الرمال اللي حرب الصحراء زي 75 تسونت ذي ويكين 20 سنة تسمى ذا محبوس غا بوليساريو يفقد نهارين نقيت الجوع غزال خدمة يقدم بين قوسين الوطن الناس لكن النتيجة نيخ من زيت إجازة الوطني نضاريف سما عرضة للتهميش غنغطس الفيديوهات السوار نخمانيا لكن لضيق الوقت والزمار أذن نساعدو كذلك التصمون نشي نزار فنانين تغنجن يا المغرب يا سيد البلدان يا سيدنا محمد السادس يا محمد سما ثين انتهى بهم الأمر متشردين ماني الزيسني يورا الحارس قودنا يورا الزيسن تصنديفارا واتيفن من غشن واتيفن من غسون رغم الخدمات سما الدولار رغم الخدمات وعلوية رغم يسين باندو ممشني خبجنا إلا أنه الدولة يثا وخاس تعقير بالمطلق وغاد كمر الزيسن تنضاريثن غا المزبلة سويني أكيو من قيمة سرم يجن فيديو ذا مزيان دايس 8 يمون دايس مجموعة الآراء الفنانين مغاربة ماني الزيسني يورا الحال ومانايا السيتي سما الرحيمو ذا الحاج جابو علام اتيسين ديج العبرة انه المخزنة والمستعمرة يوم يثقاب سما الملك ديالكم مزيان والمغرب مزيان نشيني ويحرين نشيني قصاوين مان اتسلمي لهم كارو كندهم يقسم امر الحفاظات اني اسمى بامبيرسي حنجاني مزيان غمي غيوسخ هذه من دا امني كني وغينضاغ المزبله تماما والدليل انه فيديو ياي غتسرم دايسهم شنيخ ايمون دايس 5 ما 6 سما فنانين مغاربه عندهم دي التلفزيون كين افلام مسرحيات شاشن دي اعمال دراميه وثين لكن نهارا تعيش نيجن وضع خطير تعيش نسمي جنتو ذات تعفانت يوذيني وذان وفين ميزي غاخت سنتو ذرين ديني وذان وفين من غشان ديني وذان وفين بودوا الى اخره سرا في فيديو باش تسنم اتفهم ما يثمد يسمى من يوقع كلشي حدايا والليل وهادي والدراري وهنايا وهنايا انا تزوجت هنا ولدت هنا كتلقاي راسك كيتسالك عام ديال الكرا وما عندكش باش تفرطي وما عندكش باش تخلطي الموضه ويتقطع عليك الموضه وخصك تمشي وتخلطيه وتسلفي وانتي تخدمي شهر وتتجلسي عام واش هذا في الخارج قادره نلعب عمه قادره نلعب في راسي وغنخلص الكلا ديالي مابقاش عندي المتعه ديال اختار الدور مابقاش عندي المتعه ديال نتماهى الفضول لا باغي نشتغل فقط باغي نشتغل هادشي اللي كنبقى وليت نمد يدي عيطنا للبنبيه طلوا داروا البير بانت لهم الدار اللي كاينه في السفلينه لتحت قال لي الدار ما فيها لا حديد هنا قال لي كان يدار الصابون هاد الناس اللي تيكريو بحال هاد المسائل وتيكريو عليهم الله قال لي كاين لكم الموت
التشويكه ديال التغسيل والتعقيق ديال خويا الدار. المهم منايا الزريم ديج العينه بسيطه غناخذ العشرات الفيديوهات السكيت ديج نتوما تقدر يعاوني غا الموضوع فينا مره ما مشني غادو تيدي التلفزيون الافلام قصري دين يشتن ويتوفق مكور يشتن غاسيس من الناس لكن يمكن ويتبينشا مكور يشتن سما المشكل الناس الى درجه انه ذيني 4 وفين تميزي غاختصن هاد الشرع تينا التيموغرافيين ذي ستيمو وتجينشا التيريفيين بيولوجيين. اذا ذواد المصير كني ويترجانا الخوانا نعرف وذمانا يزوم غيورا ونسيور تقيج الحلقه يعدان خونو ميقان بن رئيس النضوة سابقا سليمان حليش يقدم رنت الخدمات جليله المستعمره علويه لكن غم كارون هراين ضعيف اقد يرحبس سما نسن انه ذي الفساد ولكن نسيو ندخل الحلقه رغم انه السبب وجبوذ الفساد السبب انه ينار بعض النوار يعدو الحدود نهار قيد حسب. ختاما سما ثورة الختام نيشان نقارسي المستعمر علوي ومغربي سواء الصفغ الديمغرافيين الحقيقيين نيخت الصفغ الديمغرافيين المزورين المزيفين النميقان الريفيين بيولوجيين لن تفلح وتنجحدشا هذا نخت السقاض وتنجحدشا غادا نختارض انسقاني خناوحني خنعقب غادفا انقيم ذي جو سنان دي ثميجانش المستعمر علوي الى ابد الابدين اورم كارو ثلاثي الريف رخاف المستعمر وحوس رخاف كذلك الخونة إريفيا الذين ارتموا في أحضان المحتل المستعمر الغاشم نوضغ نقارو من الموضوع أمزوار